عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل كالعادة في فيديو جديد. donc كيما في كل فيديو باش نمشيو لل Codeforces وباش نختارو problème وباش نحلوها. كيما قلت في اخر فيديو، même les problèmes اللي déjà حليتهم، donc باش نغتنم الفرصة puisque تبدل ال rating، donc باش نعاودو ندخلو لهم ونحلوهم مع بعضنا. باهي، donc ال problème تاع اليوم باش تكون problème ال catégorie نتاعها special problem و implementation واسمها next round. باهي، donc ال problème هذيا اسمها next round، نقراوها مع بعضنا ونفهم ال problème، then we implement our solution. باهي، contestant who earns a score equal to or greater than the kth place finisher's score will advance to the next round as long as the contestant earns a positive score. An excerpt from contest rule. باهي، donc المشاركين اللي باش ياخذوا score اكبر والا يساوي ال position k، معناها المشارك k اللي في ال k place، في ال position k، باش يقدم لل round الجاية tant que ياخو score positif. هذايا قانون من قوانين اللعبة اللي يلعبوا فيها، اللي يشاركوا فيها. A total of n participants took part in the contest. N is greater or equal to k and you already know their scores. Calculate how many participants will advance to the next round. Donc عندنا n participants ونعرفوا انه n اكبر ولا يساوي k، ونعرفوا السكورات نتاعهم. donc هذوما الكل باش يجيونا en tant que input باش نحسبوا قداش من participant باش يتعدى لل round الجاي. باهي، في ال input نتاعنا شنو عندنا؟ عندنا the first line of input contains two integers n and k between 1 and 50 separated by a single space. donc عندنا les nombres n و k بيناتهم espace حاصيلو بين 1 و50. The second line contains n space separated integers a1 a2 حتى ال an between 0 and 100 where ai is the score earned by participant who got the ith place. The given sequence is non-increasing, that is, for all I from 1 to n minus 1 the following condition is fulfilled: ai is greater or equal to ai plus 1. معناها les scores اللي باش يعطيوهم لنا الكل à l'ordre décroissant، على الترتيب التنازلي وبيناتهم espace. donc عندنا n participants، donc عندنا n score لهنا. باهي، في ال output نتاعنا شنو باش نخرجو؟ باش نخرجو output the number of participants who advance to the next round. donc نخرجو ال nombre des participants اللي قدموا لل round الجاي. باهي، in the first example, the participant on the fifth place earned 7 points. donc خلينا نفهموا ال input هذه الساعة قبل كل شيء باش نجمو نفهموا ال note، خاطر parfois ما تفهمش ال problème بالباهي. donc يعطيك note which explains usually the examples باش نجم انت تفهم بالضبط شنو طالب منك. باهي، لهنا عندنا 8 participants وعندنا اللي باش يقدم لل round الجاية donc في ال position 5، donc اللي هو لهذا. باهي، donc باش خرج له 6، donc فما 6 عباد باش يقدموا، donc هذوما 3 وهذوما 3. باهي، in the first example, the participant on the fifth place earned 7 points. As the participant on the sixth place also earned 7 points, there are 6 advancers. Donc puisque هذايا اللي في ال position 5 وهذايا اللي في ال position 6 عندهم نفس score، ما تنجمش معناها ترشح واحد والاخر لا، donc لازم يترشحوا زوز. In the second example، اللي هو فيه 4 participants واللي باش يترشح à partir من ال position 2 اللي هي هذه، donc قال لك in the second example, nobody got a positive score. كما نعرفوا الناس الكل، zero is not considered only a positive integer but it is also considered a negative integer, donc to eliminate the zero. باهي، donc I think I have an idea how to solve this. اما كيما العادة نعطيكم فرصة، عندكم 3 secondes لهنا تنجموا تبوزيو الفيديو and try to solve it on your own. باهي، donc نبداو نحلو ال problème تاعنا. donc كالعادة باش نبدل standards اللي نخدم بهم كيما حكيت في اخر فيديو. donc au lieu اني نستعمل كل library وحدها، باش نطلع ال library اللي تشمل كل شيء ونخدم بها هي على طول. donc ننكلودي ال bits stdc++.h. donc first step easy على الاخر، باش نديكلاري les variables n و k باش نقراهم، ومن بعد باش نديكلاري التابلو نتاع ال participants dynamique على قد ال nombre des participants. donc زاد فما contrainte لهنا، معناها نذكر اللي هو قالها، قال انه ال n وال k ما يفوتوش 100 والا 50. 50، ال n وال k ما يفوتوش 50 وال scores ما يفوتوش 100. donc لهنا في ال data type نجم pas forcément نستعمل integers، نجم نستعمل شورت ولا نجم حتى نستعمل char. ماني لهنا باش نستعمل short. donc باش نادي short n virgule k. donc باش نقراهم n k، donc n الاولى و k الثانيه. من بعد باش نديكلاري an array of short or integer of length a n، length نتاعو باش يكون a. بعد باش نقراهم les valeurs نتاع ال tableau. donc int i equal 0، i less than n، plus plus i. donc cin a of ith position. donc هذاك الكود نتاعي juste باش نقرا ال input. باهي، ال idée نتاعي لهنا باش نحل ال problème simple على الاخر. donc باش نخدم على variable déjà existante au lieu نصنع variable اخرى، باش نخدم على variable déjà existante. donc puisque عندنا ال variable k، شنو نخدم عليها هي؟ donc شنو نقول له؟ while k exist. donc ال condition هذيا نقصدو بها tant que k فيها valeur. donc بالطبيعة ال valeur هذيا ما تنجمش تكون zéro، خاطر اذا كان zéro بالنسبة لي faux، باش يتعدى طول. donc اي valeur اخرى، 1، 2، 4، 5، 18 الا 20، ما يهمش، that's a value that gives true. بالنسبة ليه ال value الوحيدة اللي gives false اللي هي zéro. donc إذا كان يعطيني فما zéro participant باش يخرج طول. باهي، donc لنا قلت له while k. باهي، ال test نتاعي باش يكون على حاجتين، باش يكون على the current position و the next position، وباش يكون على the current position إذا كاني zéro. donc باش نعمل هكا if simple على الاخر. donc شقولو؟ a k equals to a k plus 1، simple على الاخر. if yes، donc باش يقدم ال k، ما فيها حتى شيء. وباش نزيد حاجة أخرى لهنا، خاطر the other condition doesn't depend on this condition، donc حاجة différente. donc puisque ما ينجموش يكونوا الزوز نفس الحكاية، donc c'est pas logique. لا لا، لهنا oui، نجم نخدمها ب façon هذيك، ما باش نقلب لهنا condition اخرى. شنو اللي نسبق؟ الفوق ال zéro، خاطر ينجم يكون zéro بعدها zéro، donc باش يلقاهم كيف كيف باش يبقى يقدم، alors que هو مش يخلط ال position الاخرانيه بكل. donc باش نكمل لهنا، باش نعمل له continue اللي هي ما تخليش يكمل، mais ال test الثانيه باش نحطها فوقها اللي هي if a k is equal to 0 لهنا. donc اذا كان equal to 0 باش ينقص في ال k، باش يعمل continue نفس العمليه. donc une fois les conditions هادي existe، les conditions هادي existe، donc نقولوا اخرج من ال boucle، خاطر ما عادش حاجتي بيك باش تكون موجود في ال boucle. donc باش نقوم له break غادي، من بعد باش نخرج ال output نتاعي. donc cout ال output اللي هي k. باهي، donc فما حاجة بكري لهنا، بديت معناها خدمت ال condition هذه، بعد ما صحليش قلبت حطيت فوقها ال condition هذه، وكما تلاحظوا معناها ما استعملتش ال else. donc juste باش نفسر ال idée هذيك، ما خلينا نتاكدوا est-ce que ال idée صحيحة ولا لا. donc let's copy this. باهي، ونشوفوا شنو هي ال value اللي يعطيها لنا لهنا. باهي، عطانا 5. Alors que هو لهنا عطاه 6. Donc نحاولو نديبوغيو ونفهمو علاش. باهي، في ال test هو كيف خدم، شنو عطاني؟ عطاني ال position هذه numéro 5، alors que في ال computer science ولا في ال arrays في ال programming، donc ال iterator يبدا from zero. Donc باش نعمل 0، 1، 2، 3، 4، 5. هذه 5 وهذه 6، donc بالنسبة ليه c'est différent، donc هذاك علاش خرج لي 5. Donc لازمني نبدل الحكاية لهنا، نولي في عوض نتستي على the current position باش نتستي على the previous position، puisque les nombres يختلفوا شويه. Donc لنا باش تستيها هي واللي قبلها كيف كيف. زاد لهنا باش تستيها، باش تستي على ال previous مش على the current one. باهي، مريكل، let's test again. En principe لهنا يعطيني ال valeur اللي حاجتي به، عطاني 6. باهي، let's test the second example. Supposez لازم يعطينا 0. عطانا 0. باهي، تو l'étape اللي باش نعملوها، باش نعملو submission، puisque كملنا من ال debugging، باش نعملو submission، then نرجعو نفسرو شوية ال idea شنيا بالضبط. اذا كان فما حاجة not clear، donc you can comment below باش نفهمو اكثر، نحاول نفسر لكم my idea، واذا كان زاد عندكم another idea، why not؟ Donc voilà، بعثناها و accepted. باهي، نرجع نفسر لهنا. Donc ال idea الاولى، puisque قلنا 0 راهو not considered a positive score، donc باش يتستي ال position اللي قبله، معناها اذا كان هو position 2 لازم هذه تكون position 2، اللي هي normalement ال index نتاعها باش يكون 1 مش 2. Donc هذاك علاش نتستي على ال k minus 1. باهي، donc باش يتستي هذا، اذا كان دخل في l'accolade هذه، donc باش يلقى k باش تنقص، معناها لقى condition هذه true، دخل لهنا لقى k باش تنقص، donc باش يعمل continue. Continue هذه باش تقول له هذا الكل احسبه مش موجود، ارجع عاود من الاول، كمل، plutôt مش عاود من الاول، كمل، معناها ما تكملش تشوف اللوطاني، mais كمل ال loop، تعدى to the next iteration ولا تعدى to the next statement، معناها تعدى اللي بعده، عاود لوبي من جديد، كمل لوبي، مش عاود، كمل لوبي. Donc كيف كيف لهنا، هذاك علاش ما عملتش else، خاطر هذيا ماهيش باش تخليه يكمل يشوف لوطاني، donc juste باش تقول له كمل كمل على القديم، تعدى. باهي، كيف كيف زاد لهنا، اذا كان تستا هذه ما طلعتلوش true، donc شي تستي هذه باش يشوف ال position هذه ال current اللي هي ال k minus 1 supposez، وال position اللي بعدها اللي هي supposez k. Donc باش يشوف كيما نقولوا هذه وهذه واللي بعدها هذه، donc اذا كان لقاهم equal وقتها باش يقدم. كيف كيف اذا كان دخل ال condition هذه لقاها true، donc باش يقدم. Otherwise، donc لا هذه true ولا هذه true، شنو باش يعمل؟ باش break، donc خرج من ال loop. وقتها حاشنا بال valeur هذيك باش نافيشيوها. And that's all for this video، I guess. إذا كان فما أي حاجة مش واضحة، ولا إذا كان عندكم another idea، إذا كان عجبكم ال concept، ولا حتى إذا كان عندكم an idea how to improve، donc comment below. إذا كان عجبكم ال content، you can subscribe، خاطر كيما قلت لكم في اخر فيديو، راني باش نحاول نعمل هذيا frequently، باش نقعد ديما نخدم على نفس ال principe، نحاول نحل problems ونحاول معناها نشجعكم اكثر باش تحلوا problems. Otherwise، I think that's all for this video. ان شاء الله تكون عجبتكم and see you to the next video.